سندويشة لحمة لغدا سريع وسهل مدللة بهالجبنة القشقوان. معي أنا أمل، خلونا نصلي على رسول الله ويلا لحتى نحضر وصفتنا. رح يلزمني 400 جرام من اللحمة الناعمة، فيكن تستخدموا أي نوع لحمة بتحبوه. أنا هاي اللحمة الموجودة عندي لحمة عجل. بضيف عليها معلقة كبيرة ملح، معلقة صغيرة بابريكا، ومعلقة صغيرة فلفل أسود، وربع معلقة صغيرة من الهال المطحون. بضيف عليها معلقة كبيرة من الزبدة. هلا الزبدة إذا كانت لحمتكم مدهنة فضيفوا عليها معلقة صغيرة، إذا لا كانت بدون دهن مثل لحمتي أنا، لحمتي عجل، فضفت عليها معلقة كبيرة لحتى تكون اللحمة جوسي وما تكون ناشفة. وإذا وصلتوا معي لهون ما تنسوني من اللايك والاشتراك لحتى تدعموا قناتي، وأهلا وسهلا بكل حدا انضاف جديد للقناة أو كان موجود من قبل، يا أهلا وسهلا فيكم. هلا من بعد ما تبلتها وضفت الزبدة بدهكن دهكة منيحة. من بعدها هون أنا محضرة حزمة بقدونس صغيرة، بضيفها كمان فوقها وبدهكن كمان دهكة أخيرة، وهيك بتكون جاهزة اللحمة. هلا أي نوع خبز متوفر عندكم فيكن تستخدموا الخبز العربي أو خبز الصمون. أنا استخدمت خبز التورتيلا لأي أطيب شي مع السندويشات. ضفت اللحمة فوق الخبزة، ومن بعدها بقى بوزع عليها جبنة القشقوان، وهيك بتكون سندويشتي صارت جاهزة. بكمية اللحمة يلي عملتها طلعوا 6 سندويشات. وبكباسة جبنة أو بمقلاية ما بتلزق بضيفوا زيت زيتون وبلش اني احمص السندويشات. هلا انا هيك نوع من السندويشات بحبه اكتر شي اني اعمله على المقلاية، بحس طعمته بيطلع اطيب، بتطلع مسقسقة مثل سندويشة الشاورما. حطيتها اول شي على طرف اللحمة لحتى تستوي، بس استوت برجع بقلبها للطرف الثاني لحتى تسيخ الجبنة. وبهيك غدانا بيكون صار جاهز. قدمتها مع شوية خضار ومخللات وعيران. عن جد هاي السندويشة سوبر لذيذة، جربوها ما رح تندموا. جوسي وطرية اللحمة وبتشهي القلب مع جبنة القشقوان. ان شاء الله تكونوا حبيتوا وصفتي. لا تنسوني من اللايك والاشتراك، وهلا بقلكم بأمان الله.